مرحبا وكيف الحال؟ خل التفاح والليمون من الوصفات التقليدية اللي بيستخدموها الملايين في عملية إنقاص الوزن، خسارة دهون البطن، تحسين عملية الهضم، وفوائد كتيرة ما إلها أول ولا آخر. لما بتستخدم خل التفاح هو إشي حمضي. هذه المادة الحمضية اللي هي الستريك أسيد من ميزاتها إنها بتدعم وظائف الكبد، فبتقلل مقاومة الأنسولين، بنفس الوقت بتساعد على خسارة الوزن وتحديدا من دهون البطن، وبترفع المناعة وبتقلل حمض اليوريك أو اليوريك أسيد. بينما الليمون ممتاز بأنه بيحتوي على مغذيات، على فيتامينات، على معادن. أهم هذه الفيتامينات الفيتامين سي اللي بيعتبر الليمون أحد أهم رموزه. لما بنستخدم إحنا خل التفاح مع الليمون منزيد فوائد كل واحد منهم، فاثنيناتهم بيزداد فائدتهم بالوسط الحمضي. الليمون فيه الاسكوربيك اسيد، حمض الاسكوربيك، وبينما خل التفاح فيه الستريك اسيد. اثنيناتهم بيزيدوا من حمضية المعدة، فبيحسنوا من وظائف الهضم وبيدعموا الكبد. في حلقتنا اليوم راح نحكي عن الفوائد اللي نستفيد فيها بجسمنا لما بناخذ عصير الليمون مع خل التفاح مع بعض على الريق. حنحكي عن 9 فوائد جبارة لهذا الخليط. أكيد في بداية حلقتنا اليوم اكتب لي بالتعليقات متى وكيف بتستخدم خل التفاح، ولا هو شعوذة؟ هل استفدت منه لما تدمجه مع الليمون ولا لا؟ وكيف بتحطوه؟ كل هذا حنحكيه بالتفصيل في حلقتنا اليوم. حنحكي ايش المقادير بوصفتنا لليوم، واخيرا ايش المحاذير. كل هذا بعد الفاصل. اكيد جيب فنجان قهوة، ورقة وقلم، خلينا نسجل كل التفاصيل. أول هذه الفوائد لما بنستخدم الليمون وخل التفاح على الريق أو قبل الوجبات هي تحسين عملية الهضم وتقليل النفخة والغازات ومكافحة الإمساك. كثير من أخصائية التغذية ودكاترة الجامعات بيتهموا إنه خل التفاح والليمون حمضيتهم قليلة، أقل من حمضية المعدة، فما في داعي لاستهلاكه، لأنه حمضية المعدة عادة من 1.5 ل3 البي اتش تبعها. لكن اللي بنسوه انه جزء كبير من الناس، ممكن نفس هذا الاخصائي، بيعاني من الارتداد المريئي اللي ناتج انه اصلا حمضية المعدة عنده قليلة. فانت لما بتستخدم الليمون وخل التفاح، اللي الليمون الحمضية تبعته البي اتش تبعها 2، فمن ضمن الحمضية تبعت المعدة. ورغم انخفاض حمضية خل التفاح اللي هو 3.5، لما بتدمجهم مع بعض بتكون حصلت على أقل حمضية معدة موجودة، فبيكون هاي الحمضية ناعمة على الأمعاء واللي على المريء وهي بتنزل، وبتحفز جدران الأمعاء أو جدران المعدة على إفراز حمض المعدة. على كل، حمضية المعدة ضرورية حتى نحفز الانترنسيك فاكتور اللي بينفرز من جدران المعدة مع وجود هاي الأحماض. هذا الانترنسيك فاكتور هو اللي بيهضم أو بيحول وبيمتص البي 12 عندك في الأمعاء الدقيقة. فبالتالي أنت لما بتاخد الليمون وخل التفاح بتحفز من امتصاص مكونات الطعام، ناهيك انه انت عمليه المضغ بتقلل من مساحه بتزيد مساحه سطحيه للاكل حتى تمكن المعده من هضم البروتين. وجود الليمون وخل التفاح مع مشروباتك مع الاكل بيزيد من فرصه امتصاص البروتين الموجود في اكلك، فبيحسن وظائف الهضم. الاشي الثاني واللي ما بيخطر على بال كثير من الناس، انه لما انت بيكون حمضيه المعده كويسه، لما الاكل ينتقل للاثني عشر، حمضيه الاكل هذه لازم تنزل، لازم يقل الحمضية ويتحول للقاعدي، لأنه الأمعاء قاعدية. وجود الليمون والخل بيضمن إفراز صفراء المرارة والبروتين أو أنزيم التريبسين اللي بيعمل على هضم البروتين، لأنه هدول الاثنين قلويين بطبيعتهم وبيعملوا على تخفيض حمضية أحماض المعدة، فهو محفز. فالليمون والخل أو حمضية المعدة محفز لإفرازهم بالأساس. فكل هذا بنشط حركة الأمعاء وبمنع الإمساك. أما الفائدة الثانية فهي محاربة الارتداد المريئي الجيرد. لما انت بتكون عمالك بتاخذ مضادات الحموضة، او انت ما بتاخذ بروتينات كما يجب، او بتاخذ سكريات كتير، فبنخفض عندك حمضية المعدة. يا محلى لو بتاخذ الخبز ببطل عندك حمضية اساسا. هلا لما انت بتاخذ الليمون وخل التفاح بتقلل حمضية المعدة، بتقلل البي اتش، بترفع حمضية المعدة. ايش بصير في معدة ما فيها احماض؟ بكل بساطة العضلة السفنكتر الموجود بين المريء والامعاء بضل فاتح على الغارب 24 ساعة. فبالتالي لما بتاكل وجبتك يا حرام اللي بتحتاج للحمضية الغير موجودة، بتضل هاي البوابة مفتوحة، فبتصير بأي حركة أو أي غازات بتتكون بتدفش السوائل والأحماض الخفيفة جدا
للمريء فبيعمل عندك ارتداد مريئي. بتعرف اللي اوفر لك ولا اضبط لك حتى تحارب الارتداد المريئي اللي بتاخذ ادويه فيه بتاذيك اكثر ما بتفيدك؟ خذ ليمون وخلي التفاح قبل نص ساعه من الوجبات، وحنحكي على المقادير في اخر الحلقه. الفائده رقم 3 لليوم بكل بساطه انه بيقلل من الغازات والنفخه اللي بتصير عندك بعد الاكل. احد اهم اسباب الغازات عندك هو تعفن الاكل، وخصوصا الاطعمه الغنيه بالبروتين في المعده الغير قادره على هضم البروتين اساسا. لما يكون عندك احماض معده بكل بساطه هذا الاكل بده يستنى الفرج لحتى ما يتم امتصاص او هضم او تفكيك البروتينات الموجوده فيه. فلما بكل بساطه تاخذ الليمون والخل تحرص على عدم تعفن الطعام وانتقاله بسرعه للاثني عشر والامعاء حتى يكمل عمليه الهضم والامتصاص. اما الفائده الرابعه لليوم فالليمون وخل التفاح بيقيك وبيقيكي انت تحديدا من فقر الدم، حتى يتمكن الجسم من امتصاص المعادن اللي بتنفع لعمليه تصنيع الهيموغلوبين وقوه الدم، بحاجه لحمضيه عاليه جدا في المعده، حتى يتم تفعيل الانترنسيك فاكتور اللي حكينا فيه اللي بيتم من خلاله امتصاص البي 12. البي 12 هو اللي بيصنع خلايا الجسم بشكل عام وخلايا الكريات الدم الحمراء تحديدا. الحديد والزنك والمغنيسيوم حتى يكون امتصاصهم كفء لازم المعده تكون البي اتش تبعها اقل من 3. فلما بتاخذي انت الليمون وخلي التفاح انت بتحافظي على حمضيه معده كويسه اثناء تناولك للطعام، وبالتالي بامكانك تفكيك البروتينات واللحوم اللي بتحتوي على الحديد وبتحتوي على الزنك بالاضافه للبي 12. اضف الى ذلك انه الفيتامين سي الموجود في الليمون بيسرع من عمليه امتصاص الحديد، عشان هيك كثير من مكملات الحديد اللي بتاخديها اثناء الحمل بتلاقي دائما موجود معها فيتامين سي، لانه بتعاظم قدره الامعاء على امتصاص الحديد بوجود الفيتامين سي. طبعا بكل بساطه الانترنسيك فاكتور حتى يشتغل بده حمضيه، حتى يتم افرازه بده حمضيه 2 وبده قاعديه في الامعاء 8 اللي بتصير من خلال تحفيز افرازات صفراء المراره وانزيمات البنكرياس القلويه. وهون بنوصل للنقطه الخامسه، هي بكل بساطه قدره الليمون وخل التفاح او الاحماض على تعقيم المعده وخلق بيئه دفاعيه ضد البكتيريا والفيروسات. للاسف من كل الاشياء اللي درسناها في الجامعات درسنا شيء كثير مهم، انه المعده هي خط الدفاع الاول ضد البكتيريا اللي ممكن ناكلها وتسبب التسممات الغذائيه اللي بتصير منتشره عند الناس اللي عندهم عمليه الهضم سيئه. بكل بساطه البكتيريا في معظمها بتموت لما يكون البي اتش اقل من 3.5، يعني عند الحمضيه الموجوده فيها المعده، وهي رحمه من رب العباد. لما انت بتاخذ الليمون وخلي التفاح انت بتعزز هاي الحمضيه، وبالتالي بتحميك من خلال الدراسات الواضحه من الاصابه بالايكولاي فرضا، وبالتالي بتصير مناعتك افضل لانه جهازك المعده حارق للبكتيريا والفيروسات. النقطه السادسه لليوم اللي هي قدره الليمون وخل التفاح، والليمون تحديدا مش خل التفاح، على تنظيف الكبد. الليمون بيحتوي على كميه كبيره من مضادات الاكسده، واللي اهمها واقواها الفيتامين سي. الفيتامين سي لما يكون موجود بكثره ويوصل للكبد بيستبدل الجلوتاثيون. الجلوتاثيون هو اقوى مضاد اكسده في جسم الانسان، فالجسم الانسان راح يستخدمه، لكن لما يكون في مضادات اكسده جايه من الخضار ومن الفيتامين سي الموجود في الليمون، فالجسم ما راح يستخدم اقوى مضاد اكسده عنده عشان ينظف الكبد ويصلحه على الاشياء الروتينيه اليوميه، بضل موجود هذا الجلوتاثيون للشوادر الحره الناتجه واللي بتعمل التهابات وبتعمل سرطانات، يعني بيستخدموا للشديد القوي، فبسموه سبيرنج للجلوتاثيون. وبما انه الليمون وخل التفاح بيحسنوا من وظائف الكبد، فبالتالي بنعرف مباشره انه بتقل الالتهابات ومقاومه الانسولين. لما بتقل مقاومه الانسولين بكل بساطه رح ينخفض قراءات السكر بالدم. عشان هيك لما عملوا المؤسسه الامريكيه لمرضى السكري دراسه على خل التفاح، وجدوا انه اعطاء المرضى السكري خل التفاح قبل الوجبات بقلل قراءات السكر 55%، او الارتفاع بقلله 55% اذا ما قرناهم بالناس اللي ما بياخذوا خل التفاح قبل الوجبات. اذا قلت مقاومه الانسولين من البديهي تعرف انه راح يزيد سرعه نزولك بالوزن. سرعه نزول الوزن لما بتاخذ الليمون وخل التفاح ما اجت عن فراغ، لانها بتتحكم ب6 اشياء رئيسيه. الشغله الاولى مقاومه الانسولين نفسها لما تقل معناته الانسولين بده يقل، وبالتالي هرمون الحرق الدهون، هرمون النمو البشري راح يزيد. الشغله الثانيه الالتهابات، هي بتراكم الدهون في منطقه البطن، عشان هيك اللي بياخذ ليمون وخل بيسرع من فقدان الدهون من منطقه الكرش
والبطن. الشغله الثالثه انه الليمون والخل اثنيناتهم بيقللوا اليوريك اسيد، وبالتالي بيمنعوا ارتفاعه، وهو بطريقته بيثبت الوزن. اضف الى ذلك لانه انت عمالك بتمتص البي 12 وبتمتص الحديد انت عم تاخذ مغذيات، فبيقل احساسك بالجوع، ولما يقل احساسك بالجوع بتقل سعراتك اللي بتاكلها بالوجبه، ولانك عم تمتص الحديد كميه الاكسجين الداخلي للجسم والواصل للخلايا بتزيد، معناته الحرق بزيد، معناته انت عم تتحول لآلة لحرق الدهون، لانك بتحافظ على حمضيه الجسم وعمليه الهضم، وبتحافظ على الكبد. اما النقطه الاخيره من فوائد الليمون وخل التفاح، بيمنع تشكل حصوات الكلى من طريقتين. الطريقه الاولى بيمنع تراكم الاكسوليتات او الاوكزالات في الدم، وبالتالي تحوله لحصوات الكلى الناتجه عن الاوكزالات، والاوكزالات موجود في السبانخ. الشغله الثانيه انه الليمون وخل التفاح بيمنع ارتفاع اليوريك اسيد، حكينا في النقطه اللي قبلها، وبالتالي بيمنع تراكم يوريك اسيد الام المفاصل، وبيمنع تراكم حصوات اليوريك اسيد في الكلى. فضروري تاخده وانت عم تعمل اي حميه، خصوصا اذا بدك تنزل وزنك. في حلقتنا اليوم بدنا نحكي هلا في النقطه الاخيره عن كيف تستهلك خل التفاح وايش المحاذير. نستخدم خل التفاح بطريقه فعاله بانك تقسم استهلاكه ل3 مرات في اليوم. مره على الريق، مع انك تاخذ ليمونه كامله تقسمها قسمين وبتعصرها، بتضيف عليها معلقه طعام من خل التفاح، هيك بصير عندك حامض مركز، هذا حيزعجك اثناء الشرب، بيضغط على المريء، فبتضيف عليه 200 مل من المي وبتشربه مباشره، يعني قص اعصر واشرب، لانه الفيتامين سي اللي له فوائد كثيره اليوم ذكرناها بخرب مع الضوء، بخرب مع الهواء، بخرب مع القاعديه، بخرب مع الوقت، فانت مباشره اعصر واشرب. الشغله الثانيه، وهذه بدك تعملها طبعا اكيد ل3 مرات في اليوم، قبل الفطور، قبل الغداء، قبل العشاء، يفضل ما يكون عندك اساسا فطور فبتاخده على الريق. الشغله الاخيره، ما تستخدم الليمون وخل التفاح اذا عندك قرحه في المعده، لانه بذلك. ما تستخدمه اذا عندك احتقان في الحلق او التهابات في المريء، لانه بيأذيك. لازم تكون صحتك منيحه تتحمل هذا الحماض. استنى للعلاج يتم ويتم التشافي للجهاز الهضمي، بعدين بندخل الليمون والخل. اذا انت عندك دوره شهريه، فالليمون بوقف نزول الدوره الشهريه، ما بخليها يصير نزف، لانه اساسا بيعالج الاوعيه الدمويه بسرعه داخل الجسم. الشغله الثالثه، اذا انت بتعمل صيام طويل اكثر من 48 ساعه، واللي هو اكيد حتخسر فيه عضلات، ما تاخذه، لانه بيرفع حمضيه الدم اللي اصلا مرتفع بسبب ارتفاع الكيتونات في الجسم. بنهايه حلقتنا اليوم اكتبوا لي بالتعليقات كيف بتستخدم ومتى بتستخدم خل التفاح، وهلا اخذت معلومات جديده اليوم. اكيد بنهايه حلقتنا اليوم شفت المعلومات بالفيديو مفيده، اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومه اكيد خير، وزكاه العلم دائما بكرر نشره. الشغله الثانيه، ما تبخل على حالك بانك ما تنضم للقناه وتكبس شاشة الجرس، لانه دائما بنزل حلقات بتكون مستنبطه من اسئلتك انت وبتدور على بالك. اكيد اعملنا لايك، وكل ما في الحلقه من معلومات وتفاصيل موجود في المقاله المثبته بالتعليقات، وموجوده في صندوق الوصف. الشغله الاخيره، اكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو اند فاستنج مينت، وتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات. وبذكر بمعلومات اضافيه عن كيف انت ممكن تستخدم الليمون وخل التفاح وتضيف له مواد اضافيه تنفع في تنظيف الكبد، اكبس على الرابط اللي هون. وبشوفكم بحلقات قادمه، وبامان الله، مع السلامه، باي.